جغرافيتنا محاطة بدول عربية. من أين جاء الطيران؟ الحاملات، البوارج، الغواصات، أين راسية تلك الغواصات؟ هذا ما يؤسفني، هذا ما يعني أتمنى أن يتغير. وأنا لا أتكلم عن نفسي أمنية شخصية، ده أمنيات الشعب الفلسطيني كله من صغيره لكبيره. إحنا أول جار لكم. إحنا بالعربي بالعامية إحنا لما يصير لنا حاجة بنجري نتخبى ورا مصر لأنها إمنا، مش نجري نتخبى لأنه نلجأ إلها بطريقة غير شرعية، لأنها إمنا زي الطفل اللي بيجري على أمه. غزة 2 مليون، مصر ما شاء الله تعدادها يفوق ال 100 مليون و110 مليون، فأصبح هي مكانة الأمومة موجودة فيها لنا ولكل العرب. وهذا ما رأيت احتضنت السوريين، احتضنت السودانيين، احتضنت العراقيين بكل محنة. فإحنا أساسا من خوفنا على بلادنا نخاف على مصر. أول من ندعو، نحن لا نريد أن تكون مصر محاربة وحيدة. لن نوافق مصر تأخذ بأيدي جميع الدول العربية وتحارب. لن ندفع بمصر أن تحارب وحدها، لن يحدث ذلك. وهذا هو الحلم طبعا. لا طبعا، لا، يجب أن يظل عمود قائم في الوطن العربي، يجب أن يبقى الأساس والوتن الموجود في الوطن العربي الذي يمثل العرب. أكبر مخاوف إسرائيل هي مصر. إحنا لما كنا أحيانا يبقى في مناظرات بيننا وبين اليهود، مثل قضية الشيخ جراح اللي صارت قبل كم سنة، كنا نقول لهم بنجيب لكم 100 مليون لو احنا خلصنا، لو عطسوا عليكم بيطيروكم. ما هددناهم بعراق ولا هددناهم بالسعودية والنفط. ما قلنا مثلا نخلي السعودية تقطع نفطها، قلنا مصر، لأنه عارفين احنا لما نحكي عن مصر. بس أتمنى من الله لعل الله يستجيب أن يتم جمع شمل العرب، والقدس ليس لنا، لا يضرهم من خذلهم، اللي بده يرجع يرجع. احنا المهم القيادة يعني، والأساس لو الدول كلها اجتمعت هناك هيكون خائنون، أجزاء ستكون علينا وليس معنا، ولكن الأكثرية والأغلبية ستكون لنا. فإحنا بنقول لا نبحث عن قيادات، لا نبحث عن قيادات. أنا قلت في أول كلامي لو الحجر بقاوم أنا انتمائي إله. لو إحنا لا نبحث على ديانات، لا سني ولا شيعي ولا مسيحي ولا مسلم، حتى اليهودي اللي بيضم صوته الحاكمات اللي في أمريكا برضه هدول بيعلوا من قضيتي. أنا قضيتي مش اختلاف مع إسرائيل وجودي، أنا قضيتي إنه أنت حدودي، ناخذة أرضي. الديانة اليهودية مهبطها في حدودنا، احنا 3 ديانات، وبلدنا تعودنا على التعددية الديانية والطائفية، وتعودنا على وجودهم. جاءونا قبل عقود يحملون الرايات، هتلر قتل عائلاتنا فلا تقتلوا الأمل فينا. بعد سنين يقوموا بقتلنا أنفسنا نحن. فهذا هو الغدر بعينه. لا أمان لهم، من نشروا سيدنا زكريا ومن قطعوا رأس سيدنا يحيى، فلا أمان لهم، لا أمان لهم ولا عهود لهم. خلود عايزين بس تعرفوا الناس مين خلود وجت في مصر ازاي وكده، أنا خلود سالم محمود، مدرسة إنجليش تربية. أنا من أسرة غزاوية عادية جدا وبسيطة. بابايا أستاذ أبو ستة، بابايا أستاذ اقتصاد وجغرافيا، أخي أستاذ تاريخ، أخي برضه أستاذ تربية رياضية، أختي صحافة. كنا زي أي عائلة في غزة بسيطة متعلمين، بدنا نعيش، بدنا نص حقوق. عشان دولة محتلة بديش أقول بدنا حقوقنا، بدنا نص حقوق، أعطونا نص حقوقنا. بس لما لا نتحصل على جزء 1% محاصرين.
احنا من ضمن المعاناه، يعني انا بدي سنين لما احكي، بتحكموا بنوع، لو يعني استطاعوا ان يتحكموا بنوعيه الهواء اللي بيدخل غزه مش هيوقفوا، بيتحكموا في نوع الاقمشه اللي بتدخل غزه. انا كبنت لو بدي افصل مثلا في الحياه اليوميه، خلينا نسي مثلا مثال، انا لو بدي افصل مثلا بنطلون، بدي اخذ ماشي درجه ثالثه، ممنوع الدرجه الاولى والثانيه يدخلوا غزه. ليش؟ احتكار للصناعات الاسرائيليه عشان ترويج لاقتصادهم. الزبادي عندنا لازم يكون اسرائيلي، اللانشون لازم يكون اسرائيلي، اي منتج، فمش هتلاقي قدامك غيره. اي منتج فلسطيني بيتم اغتياله قبل ان يبصر النور اساسا، سواء منتجات يدويه، بيتيه، غذائيه، علاجيه، حتى عملتنا. يعني هناك كان في عمله في 1938 الجنيه الفلسطيني، بعد ان جاءت عصابات الصهيونيه من شتى بلاد العالم عملوا لنا العمله الشيكل، صارت عملتنا اسرائيلي برضه. انا لما باجي مصر بواجه مشكله جدا كبيره، لازم احول من اسرائيلي لدولار، ومن دولار لمصري، والتحويل مخافه. ليه؟ لانه اسرائيل دوله معاديه وعملتها لا يتم التداول بها في مصر. معاناه كثيره في وجوه الحياه جميعها. نحن اول ما ندخل او اطفالنا بفوتوا المدارس بيتم اول شيء تدريبهم مش على غناء او رقص للاطفال، بيتم تدريبهم اول شيء على الاخلاق.